আল্লাহ আল্লাহ বিসমিল্লাহ আল্লাহ আল্লাহ বিসমিল্লাহ আল্লাহ আল্লাহ বিসমিল্লাহ আল্লাহ আল্লাহ বিসমিল্লাহ আর রহমান বিসমিল্লাহ আর রহিম বিসমিল্লাহ আল মালিক বিসমিল্লাহ আল কুদ্দুস বিসমিল্লাহ السلام بسم الله المؤمن بسم الله المؤمن بسم الله العزيز بسم الله الجبار بسم الله المتكبر بسم الله الخالق بسم الله البارئ بسم الله المصور بسم الله الغفار بسم الله القهار بسم الله الوهاب بسم الله الرزاق بسم الله الفتاح بسم الله العليم بسم الله القدير بسم الله الباسط بسم الله الحميد بسم الله الرافع بسم الله المعز بسم الله المذل بسم الله السميع بسم الله البصير بسم الله الحكم بسم الله العدل بسم الله اللطيف بسم الله الخبير بسم الله الحليم بسم الله العظيم بسم الله الغفور بسم الله الشكور بسم الله العليم بسم الله الكبير بسم الله الحفيظ بسم الله المقيت بسم الله الحسيب بسم الله الجليل بسم الله الكريم بسم الله الرقيب بسم الله المجيب بسم الله الواسع بسم الله الحكيم بسم الله الودود بسم الله المجيد بسم الله البعيد بسم الله الشاهد بسم الله الحق بسم الله الوكيل بسم الله القوي بسم الله المتين بسم الله الولي بسم الله الحميد بسم الله المحصي بسم الله المبدي بسم الله المعيد بسم الله المميت بسم الله المميت بسم الله الحي بسم الله القيوم بسم الله الواحد بسم الله المهدي بسم الله الواحد بسم الله الأحد بسم الله الصمد بسم الله القادر بسم الله المقتدر بسم الله المقدم بسم الله المؤخر بسم الله الأول بسم الله الآخر بسم الله الظاهر بسم الله الباطن بسم الله الوالي بسم الله المتعالي بسم الله البر بسم الله التواب بسم الله المنتقم بسم الله العفو بسم الله الرؤوف بسم الله ملك الملك بسم الله ذو الجلال والإكرام المقسط بسم الله الجميل
المبدئ بسم الله المعني بسم الله الدار بسم الله النافع بسم الله النور بسم الله الهادي بسم الله البري بسم الله الباقي بسم الله الوارث بسم الله الرشيد بسم الله السلام بسم الله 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 بسم الله